بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له فقلت وقولك الحق الأصدق وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى وفي السماء رزقكم وما توعدون ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له فقلت وقولك الحق الأصدق وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى وفي السماء رزقكم وما توعدون ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له فقلت وقولك الحق الأصدق وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى وفي السماء رزقكم وما توعدون ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له فقلت وقولك الحق الأصدق وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى
وفي السماء رزقكم وما توعدون ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له فقلت وقولك الحق الأصدق وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى وفي السماء رزقكم وما توعدون ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بأموالنا في أعمال المعمرين فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك
قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له، فقلت وقولك الحق الأصدق، وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى، وفي السماء رزقكم وما توعدون. ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون، ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.